بالنسبة للمباراة اليوم اللي جمعات ما بين النادي المكناسي الرجاء البيضاوي، كانت مباراة صراحة متناول النادي المكناسي، وكان ممكن على اننا نستغلوا وحده من ديك الهجمات المرتدة اللي كنا كنخلقوهم في الميدان ونسجلوا منها لولا التسرع ديال اللاعبين، لان اللاعبين الرجاء اليوم ما كانوش في نهارهم وما كانوش في التركيز ديالهم وما استغلوش عامل الارض والجماهير اللي كان معاهم. بالنسبة للهجوم ديال الرجاء البيضاوي، لقى اليوم واحد الصعوبة كبيرة مع مدافعين النادي المكناسي، مما خلاهم على انهم يقوموا ببعض المراوغات باش انهم ينسلوا، لكن هذه المراوغات كاملة كتكون فاشلة قدام الدفاعات الصلبة ديال النادي المكناسي. بالنسبة للاعبين ديال النادي المكناسي، صراحة ضيعوا عليهم واحد الفرصة اللي كانت كبيرة من ديك ضربه الجزاء، لكن داكشي وارد كره القدم. اما بالنسبة لدوك الهجمات المرتدة اللي كنا كنخلقوهم، كان ممكن على انها ماشي هجمة نقتلوا الماتش، لكن التسرع ديال اللاعبين اللي خلى على ان دوك الهجمات ما يكونوش ناجحين. قدر الله ما شاء فعل. الماتش كان ممكن ان نديوه ساعة اللهم نقطعوا ولا بلاش. تحياتي للجماهير.